وينهم؟ وينهن ذني اللي سوون دولمة خابصينه؟ وين العراقيات اللي سوون دولمة؟ هاي الدولمة العراقية على أصولها يا ابويا، تبكي. يلا وينكم؟ وين العراقيات اللي سوون دولمة؟ والمشكلة هي اللي سوتها ما تقبل أقول اسمها، رحم الله والديها وجزاها الله خير وعاشت ايدها. ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. كفها يا عين صاد من عين كل حاسد وحساد. شوفوا العمارة، شوفوا فن العمارة هذا، شوفوا هذا فن الدولمة، شوفوا الألوان. اللهم صل على محمد وآل محمد. كفها يا عين صاد من عين كل حاسد وحساد. يلا انتو خليكم جوعانين، اصلا حتى سهمكم اني راح اكله.